عسلامة الناس الكل، صحة شريبتكم وعيدكم مبروك. الفيديو اليوم برشا تمقعير، برشا سبان، باش ننبزكم برشا، باش نضركم برشا. عليك البنات اللي ضربته في روحها ولعبت لي في روحها، قاعد تحزق لي ترمتها يمشي في بالها style، وعلى اللي تعري صدرها يمشي في بالها هي الكل في الكل، ولا شعرها كالحكيكه تيجي تخسر لي 5000 فرنك عند الحجامه، تحسب لي شعرها كوريه على حال. على كل تتفرج في اولاد مفيدة وغيظها ايناس، على اللي تكذب علينا 24 sur 24، 12 statut على الفيسبوك وزوج تصاور يمشي في بالها السهاره وتقعد و gentille ومزيان، هكا وجه الضبوط تعمل 12 كيلو مكياج، على اللي تخمم شني باش تلبس اكثر من تخمم في المستقبل. نقص علينا بلا بس، نقص علينا بلا كذب، قعدتوا كان تكذبوا علينا وما زعام كان فينا نحن. شفتونا ساكتين ساكتين على حاجة بركه، انا نقول لك على الساكتين خاطر يقول لك ما فماش كلمة منتوج المحل. ورسميمتي كان الدولة تجيب 50 طفله من الجابون ما نشروها، 50 طفله من كوريا نشروها، جيبوا لنا بنات made in China تقعد معك عامين وتموت، وسايب علينا من التوانسة نتاع وذني خايبين وعفيش وكذابه وريحتكم خايبة على الاخر وجبوره وما تعرفوش تلبسوا وما تعرفوش تمشيوا وخايبين، رقبتها تبدا كحلة ظلام، دخل يدك تجبد الحبار اكحل، لعبت لي فيها قطو، تعمل لي في البارفان الصبا وكي تقول لها شنو البارفان تقول لك La vie est belle. انت عليه شفتني مغادي جاي انا نحكي عليك البنات تصحب طفل عنده كي تطلع عنده كرهبه تعطيه اللي يحب، تبيع شرف على خاطر باش تدور في الكرهبه وتفيس على صاحبات. نحكي على طفله في 2000 فرنك تبت تتوحوح في الليل في التليفون. نحكي على تبيع روحها بالرخيص، بو وامي يكبروا ويقريه ويلبسوا ويعلم ربي كيفاش يوصلوا بناتهم، وبعد هي للا يجيها واحد يغرغر لها بمخها وتتطاوى في خط. نحكي على كمان طفل طفل ويتنقز في بالك انت فما واحد فين باش ياخذك يا عزيزه. راهو الطفل كان انت يجيك باش تعقبها عليه وتلعبها له وانت ذكية وانت تفهم لها وتجي واحد مدزالو، وراس خيتي راك غلط. نحكي لك من الاخر، ريت الطفل كي بدا يحكي معاك يعرفك باز تعديت على طفل غيره باش يعديك كيف كيف ويهزك الطفل اللي بعده. émission انت مجرد لعبه، راك خلي روحك بقدرك وبشرفك وصون روحك، ارزم فكر. فهمتكمش العزاويات؟ لا تجيو لا بالكف لا بالكلام لا بحد شيء. ديكم فلوس ديكم فلوس، ثم فلوس نعطيك، تبي فلوس نبي، تبي فلوس نبي. هادي امي يسترجلي وصحي. لازم عليك انت تصوحبي ولازم عليك تعنق وتبوس، لازم تتفرج في فيلم مع صاحبك في الدار، لازم يورزني زولة زعبين، يزولة زعبين، زولة سكبين صحابي. مخيبكم مخيب عيشتكم صحابي، مخيبكم بالحق، مخيبكم مش normal. عيفتونا في حاجة اسمها بنات. نحكي لي نحكيو برجوليه، نحكيو برجولية خو. تو الطفل كي يعرف في حياته الكل 40 طفله، منهم 30 طفله ça va pas، كي العشرة البنات الاخرين حتى هما ça va باش يقول ça va pas. تي خلينا نكسبوا فيكم الثقة شوية زح. راهو باش نقول لك احنا ما بيناش بينا، راه بينا اما فينا الباهي وفينا الخايب. صنف روحك انت مع الباهي تو يجي كل شيء في وقت. ريت ننصحك نصيحه، كان انت متصور في يوم من الايام انك باش تصير فك القصص نتاع الثمانينات، انت قاعدة في الدار ويجيك سيد يخدم في بنك يخلص 2 ملايين وعنده Porsche Cayenne ويخطبك وياخذك وانت تبدا تتزعبن هكا دويو. كان ماكش تخدم دويو، تونسي عادي ياخذك مكسره، المهم عندك شهرين. ال vice والكذب هذايا وجا نقعدوا نخرجوا ويجا وتدك تزعبين ما يدومش، راه والله لا يدوم. كان جا يدوم راه يدوم قدام الناس الصحاح. قمر وجهي bien، قمر ها قمر، هاي قمر وجهي bien، وتو تضرب لي على السلك. وكل الكذابه والبصاصه، وكل تبدا في دارها تاكل في المقرونه تخرج برا تاخو مقرونة quatre saisons، quatre saisons 4 فصول، مقرونة 4 فصول. سمعتوها الاولاد؟ سمعتوها؟ سجلوها مالا بيتزا quatre saisons. لا علينا، يزوا علينا بلا كذب ويزوا علينا بلا نفاق، مخيبكم صحايب. واللي باش يسبوني وش بيه عمل لك هي، ولا الطفلة باش تجي تسبني كيف في ال privé، مانيش نجاوبك، انا باش نبعث لك deux points D وربي معاك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سي علي، سي علي اغتصبوني 14. وعليه اغتصبوك 14؟ سي علي من عمره 15 سنة لين عمري 30 سنة، ولا من طفل لطفل. على قدام طفل انت تعدي. سي علي نسيت، اذا بينا عندين والدي ورقدي واصلي ساقي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.